لكن انت مساعد. وهذا العم عنده الشيء بيوريناه وش الجديد. اي نعم. يا اخي والله ما هو قدرك. صرف صحي ومستشفى. اي نعم، صرف صحي وعلى الشارع العام ينزل. ها شوف. اي نعم. ها ها ها. كم سكان النخيل؟ النخيل كم سكان؟ النخيل سكانه ملايين والله، فوق 60,000. 60,000 ومستشفى. هذا هو بيت شعبي. والبيارة تنزل على شوف البيارة. شوف. والدكتور الى الحين ما جاء. والدكتور والناس عنده ضغط وسكر. يقول يجيك ما شو اسمه حق الليل. عنده ضغط وسكر الناس. الناس عندهم بعضهم طايح والله على الشارع. عارهم تروحوا. عارهم روحوا، ها طلعوا من البحر. والمدير يقول يجيكم حق الليل. وإن طلبنا منه يحولنا للمستشفى العام ورفض. كلهم خلوه شو اسمه. يقول والله ما عندهم. تعال. يقول طلبنا منه يحولنا للمستشفى العام ورفض. احنا ناطر من حولنا، بناخذ ملفنا بنروح. 35 كيلو وش نسوي؟ بنروح وانت عنا. ما اعطاكم ملفاتكم؟ لا يعطينا ملفات. انتم روحوا كذا. بعدين 35 كيلو احنا كي عنا منه، كيف بعضهم ما يتحمل يبي احنا كي يجي. بعضهم شايب طايح، حضرتك شفته على سواق ولا شيء. كله سوى له.